سلام الشباب، نتمنى تكونوا بخير. غادي نشوفوا واحد ليكزرسيس على لي سيري ابليكاسيون. غادي نخدموا لي ميثود اللي شفتوا في الكور. قال لك سوا لا سيري دو تيرم جينيرال u n de x égale à exponentielle moins nx على n plus x au carré pour n supérieur ou égal à 1. La première question, قال لك pour quelle valeur de x la série converge. وقتاش هاد لا سيري غادي تكونفيرجي. Ou la deuxième question, قال لك soit x supérieur ou égal à 0 positif. F de x هي la somme de n allant de 1 jusqu'à l'infini de un de x. قال لك montrer que f est continu. هنايا غادي نخدموا واحد التيوريم اللي عندنا في الكور. هنايا اتونسيون راه اف دو اكس راه ماشي سيري. هنايا ان غادا من الان لانفيني. ملي كتكون هنايا لانفيني هادي راه لا ليميت ديال لا سيري، راه ماشي هذيك لا سيري بارسيال اللي كتمشي من جوسكا ان. نبداو بلا بروميير كيسيون. قال لك بور كيل فالور دو اكس لا سيري كونفيرج. وقتاش لا سيري كتكونفيرجي. هنايا باينه ملي كتكون اكس نيجاتيف. ملي كيكون اكس نيجاتيف هاد ان اكس راه نيجاتيف مع الموا راه بوزيتيف، و ليكسبونونسيال لامبورط على هذا. دونك لا ليميت هنايا تكون بلوس لانفيني. نشوفوا الحاله ديال اكس نيجاتيف. عندنا ليميت لوسك ان طون فير بلوس لانفيني ديال u ان دو اكس هي لا ليميت لوسك ان طون فير بلوس لانفيني ديال اكسبونونسيال موان ان اكس على ان بلوس اكس او كاري. نشوفوا ليكسبونونسيال فين يمشي. n tend vers plus l'infini. x قلنا نيجاتيف مع الموا اللي ولي بوزيتيف. ليكسبونونسيال ديال بلس لانفيني راه هي بلس لانفيني. الوغ لا سيري allant de 1 jusqu'à n ديال u k de x. المهم نسميها نبدلها ماشي مشكل. ندير انايا n ديفيرج. هنايا عندكم واحد البروبوزيسيون ولا ريزولتا عندكم في الكور في لي سيري. الا كانت سيغما u n الا كانت لا سيري كونفيرج هذا امبليك كو لا ليميت ديال u n دو x ايكال 0. وهذا نجبدو واحد الريزولتا مين كتكون p امبليك q راه هذا ايكيفالون ا نون q. Négation ديال Q implique non P. Donc négation ديال هذه limite un de x tend vers différentes 0 implique que la série diverge. وهي اللي استعملت هنايا حسبت الليميت لقيتها ايكال à l'infini différentes 0 et par conséquent la série diverge. نشوفوا الحالة ديال x positif. هادي نماجوريها من كيكون اكس بوزيتيف. هاد ليكسبونونسيال موين اكس راه يكون انفيريور ا 1، وهادي راه غادي نماجوريها 1 sur n plus x au carré. غادي نماجوريها 1 sur n au carré. راه باينه. نديرو واحد التعطير n x supérieur à 0 moins n x inférieur ou égal à 0. l'exponentielle moins n x راه كرواسونت inférieur à 1. وعندنا n plus x au carré supérieur ل n au carré. غادي نقلب وهادو راه بوزيتيف. عندنا puisque la somme ديال 1 n au carré est convergente. هادي série de Riemann. La série est convergente alors est aussi convergente. هنايا لا سيري د رايمان باش نعرفوها كتكونفيرجي سيغما ديال 1 sur n الفا كونفيرج سي سورمون سي الفا سوبيريور ستريكت ا 1. هنايا الفا ايكال 2 راه كتكونفيرجي. المهم هادشي راه تكونوا عارفينو الدراري. دونك قلنا ملي كيكون اكس بوزيتيف راه هاد لا سيري هادي كتكونفيرجي. وهي راه باينه. اللي جيتي تشوف لا دوزيام كيسيون ديال لك سوا اكس بوزيتيف وهنايا ديفينا لا ليميت. قال لك n allant de 1 sur l'infini u n de x. قال لك montrer que f est continu. راه باينه هادي راه تكون معرفه
elle a 0 plus l'infini. La deuxième question. Alors la deuxième question, soit x positif, f de x, n allant de 1 à l'infini, un de x, montrer que f est continu. هنا كيما قلت لك راه الليميت هذه غادي للانفيني راه ليميت قال لك مونطري كو اف اي كونتينيو. غادي نستعملوا واحد التيوريم اللي عندنا في الكور ديال الكونتينيتي ديال لي سيري. من كتكون واحد لا سيري هكا يو ان دو اكس ان الون دو ان المهم لانفيني، الا كانوا لي كونديسيون خاص توت هاد لي يو ان دو اكس خاصهم يكونوا كونتينيو. يو ان دو اكس سون كونتينيو بكاع بالنسبه لي ان كامله، وعندنا لا سيري converge uniformément vers limite نسميها f. من كيكون عندنا un de x sans continu ou la série converge uniformément vers f، alors نقدروا نقولوا هاد لا ليميت هادي راه كونتينيو. المهم كنقولوا راه تيوريم هذا alors f est continu. وهنايا راه عندنا لي كونديسيون كاملين هادي راه كونتينيو يو ان دو اكس راه كونتينيو بالنسبه لكاع لي ان، راه ما كاين حتى مشكل راه كونتينيو. خاصنا نبينو لا كونفيرجونس يونيفورم. هنايا باش نبينو لا كونفيرجونس يونيفورم بوغ لي سيري كتجينا ساهله نبينو لا كونفيرجونس نورمال. لا كونفيرجونس نورمال امبليك لا كونفيرجونس يونيفورم. غادي نبينو لا كونفيرجونس نورمال، وعندنا عقلوا على هادي لا كونفيرجونس normal implique la convergence uniforme. La convergence normale هذا واحد المود كونفيرجونس مجهد بزاف، ولكن كيتستعمل غير في هذه الحاله. انا ما عمري ما استعملته في شي حاجه اخرى، غير باش نبينوا بان واحد لا سيري كونفيرج يونيفورمون كتجينا سهله كنبينوها كونفيرج نورمالمون. وباش نبينوها كونفيرج نورمالمون كنبينوا بان هاد يو ان دو اكس انفيريور لواحد ان tel que an ne dépend pas de x. هاد an tel que هاد la série an est convergente. من كان ماجوريو هادي ب an tel que هاد la série est convergente، alors هاد la un de x هاد la série راه كتكون converge normalement. ou la convergence normale donc il converge uniformément. واخا هنايا pour soit x supérieur à 0 عندنا les un de x sont contenus pour toutes les n. D'abord, nous la convergence uniforme. عندنا un de x inférieur à 1 sur n au carré et sigma 1 sur n au carré est convergente. Alors ماجوريناها بهذا ان هذه هي 1 sur n au carré، ماجوريناها بواحد لا سيري د رايمان كونفيرجون، دونك هاد لا سيري هذه كونفيرج نورمالمون. دونك sur sigma de un de x n allant de 1 converge normalement sur 0 plus l'infini, et par conséquent la série converge uniformément sur 0 plus l'infini. وهذه les conditions راه عندنا remplies ديال le théorème. عندنا la continuité وعندنا la convergence uniforme converge uniformément sur 0 plus l'infini vers f. Et d'après le théorème de la continuité des séries, alors f est continu. هنايا الدراري باش نشوفوا لا كونتينيتي ديال لا ليميت قلنا عندنا دو كونديسيون لي يو ان دو اكس خصهم يكونوا كونتينيو زائد الكونفيرجونس يونيفورم فيغ هاد لا ليميت. هادشي اونطرين كو اف اي كونتينيو. هادي هي الموتيفاسيون باش نهضروا على الديريفاسيون. دابا الا كانوا هاد لي يو ان دو اكس سون ديريفابل
و لا سيري كونفيرج يونيفورمومون فير اف، واش نقدروا نقولوا بان اف ديريفابل؟ هادشي نشوفوه في الدوزيام بارتي. المهم راه تكونوا عارفين بان لا كونفيرجونس يونيفورم راه ماشي بوحدها كتعطينا لا ديريفي. كاينين واحد ثلاثه د لي كونديسيون باش نقولوا بان لا ليميت ديريفابل. خاص هاد لي يو ان دو اكس خاصهم يكونوا ديريفابل، و خاص يو ان دو اكس يكونوا ديريفابل، و لا سيري كونفيرج سامبلومون، وعاوتاني لا سيري ديال الديريفي تكون هي اللي كتكونفيرجي يونيفورمومون. عاد نقدروا نقولوا بان هاد لا سيري هادي الديريفي ديالها راه هي. فهاد لا دوزيام بارتي غادي نتريتيو هاد البروبليم هذا. La deuxième question, on considère la série de termes général Wn de x définie par moins l'exponentielle moins nx, nx plus n carré plus 2, elle est x plus n à la puissance 3 pour n supérieur à 1. Pour quel x la série ou la série la limite ديالها المهم هاد لا ليميت هادي ديال Wn de x converge. وقتاش كتكونفيرجي؟ إلا لاحظنا هادي راه Wn de x راه تكون هي لا ديريفي ديال u بريم دو n de x. فهاد لا دوزيام بارتي غادي نبينو بان نشوفو دوك لي 3 كونديسيون اللي تيكونوا عندنا باش نقدروا ندخلو لا ديريفي للانتيريور ديال لا سيري. انا لوبجيكتيف ديالنا في هاد البارتي هادي هي نبينو بان المهم عندنا حنا السيغما دو يو ان دو اكس راه كونفيرج سامبلومون، و السيغما ديال يو بريم ان دو اكس كونفيرج يونيفورمومون فيغ الليميت اللي غادي نلقاو في الاخر، و يو ان دو اكس كيكونوا ديريفابل. وهنايا غادي نشوفوا الانترفال اللي يكون عندنا مشكل باش نلقاو. غادي نشوفوا واحد المهم كاينين لي تكنيك بزاف باش كنستعملوها سوا سورتو كومباكت ولا هادي. المهم دابا نشوفوا هادشي من بعد. لوبجيكتيف ديالنا هو ندخلو هاد لا ديريفي هادي على هنايا لانتيريور، نقولوا هادي لانفيني ايكال هادي، وهادي يو بريم ان دو اكس. الا حسبناها راه غادي نلقاو هاد دبليو ان دو اكس. المهم ما عليناش نكملو التمرين. قال لك كيل سون لي فالور دو اكس بور ليكيل هاد لا سيري هادي كونفيرج. المهم باين بور اكس نيجاتيف، من كيكون اكس نيجاتيف la limite lorsque n tend vers plus l'infini ديال Wn de x اش كتساوي. المهم نشوفو ليكسبونونسيال فين يمشي. x نيجاتيف n x نيجاتيف مع الموان غادي يولي بوزيتيف. ليكسبونونسيال في الانفيني راه هو الانفيني بلس الانفيني مع الموان هي موان الانفيني. هنا لقينا بان الليميت ديال Wn x est différente de 0, alors la série Wn de x est divergente. نشوفو من كيكون x بوزيتيف. المهم انا نحيد هاد الموام من لهنا وغادي نخشيه هنايا باش نخدم على حسب الكود. غادي نخدم بلي سيري بوزيتيف حيت هادي كانت نيجاتيف هادي غتولي بوزيتيف. pour x supérieur à 0 عندنا exponentielle moins nx هادي خديت هادي درت الموا هنايا باش نخدم بهادي بوزيتيف على حساب دوك لي كريتير ديال الكومباريزون. هادي او فوازيناج ديال بلس لانفيني راها ايكيفالون ا هنايا ان كاري البويسونس الكبيره غادي تكون ان 3 ان كاري على ان 3 هي ان. عندنا pour x égale à 0 إذا كان x égale à 0 راه هادي équivalente à 1 sur 1. عندنا moins Wn راه équivalente 1 sur 1 وراها positif هادي. Or on sait que هاد sigma ديال 1 sur 1 diverge. Et par conséquent هاد sigma ديال Wn de x راه حتى هي divergente. حتى لو كان ديال x égale à 0 راه كديفيرجي. نشوفو دابا الحالة ديال x supérieur strict à 0. من
مين كيكون اكس سوبيريور ستريكت ا زيرو نشوفوا هاد لا سيري هادي شنو كدير، واش كتكونفيرجي ولا كديفيرجي. هنايا غادي نبينو بان اكسبونونسيال موان ان اكس على ان كتساوي بوتيتو ديال 1 سور ان او كاري. غادي نبين بان باش نبين هادي خاصني نبين بان الليميت لوسكو ان طون فير بلس لانفيني ديال ان او كاري فوا اكسبونونسيال موان اكس سور ان ايكال 0. باش نبين بان اف هي بوتيتو ديال جي خاصنا نبين بان الليميت ديال اف على جي ايكال 0. وهي هذه اللي درت الا قسمنا على 1 سور ان او كاري، ان او كاري غادي يطلع. انا غادي نسامبليفي بان غادي تبقى لي ان فوا اكسبونونسيال موان ان اكس، وهذه راه طونفير زيرو راها باينه. Et puisque donc بينا بان اكسبونونسيال موان ان اكس سور ان ايكال ا بوتيتو دو 1 سور ان او كاري، وعندنا السيغما ديال 1 سور ان او كاري اي كونفيرجون كونفيرج. Alors sigma ديال Wn de x est convergent. ونقدروا نكونسيديرو هاد لا سويت هادي اكسبونونسيال موان ان، عندنا اكس ان هي اكسبونونسيال موان ان اكس سور ان. غادي نحسبوا الرابور اكس ان بلس 1 سور اكس ان هي تعطينا اكسبونونسيال موان ان بلس 1 سور اكس على اكسبونونسيال موان ان اكس. غادي نختزل هادي لوغسكو ان طونفير بلس لانفيني، هذا طونفير 1، وغادي نسامبليفي غادي تعطيني اكسبونونسيال موان اكس. وهنايا عندي اكس سوبيريور ستريكت ا زيرو دونك موان اكس راه انفيريور ستريكت ا زيرو، اكسبونونسيال موان اكس انفيريور ا 1 وهادي انفيريور ا 1. دونك دابخي هذاك الكريتير ا لومبير واقيلا الا بقيت عاقل راه هاد لا سيري هادي راه كتكونفيرجي. دونك شنو هما لي فالور دو اكس بور ليكيل هاد لا سيري هادي كتكونفيرجي؟ هي مين تيكون اكس strictement supérieur à 0. Donc la série est convergente. La série converge sur 0 plus l'infini.